تعرفي ان انا فرحانه قوي ان انا خرجت معاكم النهارده. فرحانه ليه يعني؟ ايه اللي مفرحك قوي كده؟ علشان عمري ما كونت اصحاب حقيقيين. فاكرانا بقى ان احنا اصحابك الحقيقيين. بتمنى انكم تكونوا اصحابي الحقيقيين ان شاء الله وان شاء الله. هو انت زعلانه ليه بجد؟ هو حد زعلك يا بنتي في حاجه؟ قوليلي. يزعلني انا؟ طب ثانيه واحده. الو. ايوه يا بنتي، خلاص يعني انا كنت موقفه يعني كل حاجه عشان بس الخروجه دي. يعني خلاص كده تمام، هنخرج كلنا ورايحين دهب. طب تمام، هتصل يعني. ماشي، سلام. الله، هو انتوا بجد رايحين دهب؟ ايوه، يعني بتسالي ليه؟ هو انتوا بجد مش عاملين حسابي في الخروجه دي؟ هتيجي؟ عايزه تيجي معانا ازاي يعني؟ هو انت مش شايفه منظرك يا بنتي؟ منظري؟ ماله منظري؟ يعني انت بجد مش شايفه يعني وشك عامل ازاي؟ مش شايفه يعني محدش قبل كده يعني قالك حاجه على وشك ده؟ وشي ده؟ وشي ده طبيعي على فكره، ده خلقه ربنا. انا عارفه ان هو خلقه ربنا، بس يعني انت عايزه الناس تاكل وشي؟ هيقولوا انت جايبه واحده معاكي يعني وشها لا مؤاخذه يعني. يا بنتي هخاف عليهم يعني. تعديهم؟ اعديهم؟ على فكره ده ما بيعديش خالص. انا مولوده كده وده مش مرض. يعني انت شايفه نفسك وفخوره بنفسك بوشك ده؟ يا بنتي روحي شوفي اي عمليه ولا اي ليزر يعني يشيلهولي. انا عجباني نفسي كده ومش عايزه اشيله. عجباكي وانا ما يعجبنيش ان انا اخرج مع واحده زيك كده. سلام بقى. عايزه حاجه؟ بكوني انت بقى صحاب حقيقيين. اقولك خليها لك. خليلك دي. ما انتش عايزه اصحاب تاني حقيقيين. انت يا بنت مالك بتعيطي ليه؟ ايه يا سيما، ما عيطش، مخنوقه بس شويه مخنوقه. طب خدي يا بنت، انا بنتها خدي فيها ايه؟ انت جايه مالك في ايه؟ بتعيطي ليه؟ طب اتكلمي. اتكلمي، قولي فيها ايه؟ هو انا بجد وحشه يا ياسين؟ مين اللي قالك انك وحشه؟ انت وحشه ليه؟ وحشه؟ انا شايفك اجمل واحده في الدنيا. امال الناس بره شايفيني وحشه؟ ناس مين؟ احنا مالنا بالناس؟ محدش بيعجبه حد. عارف ان انا طول الطريق جايه عماله افتكر في كلام صاحبتي وعماله الدموع ما فرقتش عيني. مين قالك انك وحشه؟ مين قالك انك وحشه؟ صحابي خايفين نكون بعديهم. تعديهم؟ وانا عايزه اوصل للكل. يا حبيبتي ده حاجه بتاعت ربنا، واللي بيقولك انا خايف منك مش عارف ايه، قولي له حسبي الله ونعم الوكيل. اللهم احسنت خلق فاحسن خلق. سيدنا محمد كانوا